بفيروس كورونا بقسم الكوفيد بالمستشفى الجهوي بقبلي. هذا وكشف التقرير اليومي لخلية الأزمة الصحية بولاية جندوبة الصادر اليوم كشف عن تسجيل 3 إصابات بفيروس كورونا بالسجن المدني في بلاريجيا. الإدارة الجهوية للصحة بسيدي بوزيد رصدت اليوم حالة وفاة ناجمة عن الإصابة بفيروس كورونا المستجد جراء فيروس كورونا بولاية القصرين منذ بداية الجائحة إلى حدود اليوم إلى 77 حالة وفاة. وفيما يتعلق بالتلقيح ضد الكورونا، أوضح وزير الصحة فوزي المهدي أن التلقيح لن تكون متوفرة في تونس قبل شهر أبريل أو ماي القادمين، مؤكدا أن تونس ستقتني 4 ملايين جرعة بعد اختيار المنتج الذي أثبتت النتائج العلمية نجاعة تلقيحه، مضيفا أن عملية التلقيح ستشمل في مرحلة أولى 2 مليون تونسي باعتبار أن التلقيح يقوم على جرعتين. وفي ولاية المنستير أثر وباء كورونا على الباعثين الشبان الذين يمرون بأزمة مالية خانقة